حين تنتهي الحياة يبدأ كل شيء من جديد. ملك قوي سقط كضحية لخيانة، ولكن القدر منحه فرصة ثانية. ولد في عالم جديد أقوى وأخطر مما تخيل، ولكن الأعداء لا يرحمون والماضي لا ينسى. فهل سيكون هذه المرة مجرد بطلا أم أسطورة تكتب نهايتها بدماء الأعداء؟ ده اللي هنعرفه مع بعض النهاردة يا صديقي في حكايتنا الأسطورية. بس ولكن قبل ما نبدأ عايز أقولك لو أنت اتفرجت على الحكاية عند أي حد تاني، عندنا بشكل مختلف تماما. والأحسن من ده كله إن الحكاية أول ما تنزل على الموقع الرسمي بتاع الأنمي بعدها بنص ساعة هتكون متلخصة وموجودة على القناة هنا. فدلوقتي عايزك تستعد معايا وهيا بنا نبدأ سرد الحكاية. بتبدأ حكايتنا بملك قوي وعظيم بيكون اسمه غراي، عاش حياته كلها انتصارات وكفاح علشان يوصل للعرش، ولكن بدون اي مقدمات كده بنشوف نهايته وهو بيقع في البحر وبيموت. بس في اخر لحظات حياته بيسمع صوت بيقول له دور على النور اللي في حياتك الجديدة، وبيقع ساعتها على ريشة. وبعد كده بينتقل لعالم تاني وبنروح نشوف حياته الجديدة صديقه، وبنشوف زوجين، واحد اسمه راي وواحدة اسمها اليس، واللي بيكونوا فرحانين جدا بولادة طفلهم الاول واللي بيكون اسمه ارسو. بيطلع الطفل ده يا صديقي هو الملك اللي مات قبل كده، بس مولود في عالم مختلف تماما عن العالم اللي كان مولود فيه واقل تطورا من زمنه كمان. الغريب بقى ان ارس ما كانش مرتاح ابدا من اول لحظه، وحاسس ان هو محبوس جوه جسم الطفل ده، وبيفتكر انجازاته لما كان ملك، ومش قادر يتقبل ابدا فكره ان هو رجع طفل من جديد قليل الحيله. في نفس الوقت ري واليس والديه بيكونوا بيحبوه وبيهتموا بيه، وهو بيبدا يلاحظ ان العالم اللي حواليه غريب ومختلف عن العالم اللي كان فيه. وفي مره من المرات بيشوف اليس بتستخدم طاقه علاجيه علشان تعالج راي، ووقتها بيحس ان العالم ده فيه سحر او طاقه غريبه هو لسه مش قادر ان هو يفهمها. ومع الوقت ارس بيكبر شويه وبيبدا ان هو يكتشف العالم اللي موجود فيه، وبيدخل المكتبه من وراهم. اول لما بيوصل هناك بيلاقي كتب وبيبدا ان هو يقرا فيها المعلومات عن العالم ده، وبيعرف ان القاره اللي هو فيها بيكون اسمها ديكاتسي، واللي بيكون موجود فيها 3 ممالك، والاولى بيكون اسمها داف، مملكه الاقزام اللي عايشين تحت الارض. الثانيه بيكون اسمها ليونور، ودي مملكه الجن اللي عايشين في الغابه. اما الثالثه بيكون اسمها سيبر، والمملكه اللي هو فيها دلوقتي يا ساده. بيلاحظ وقتها ان المملكه بتاعت سيبر موجوده شويه قريبه من العالم اللي هو موجود فيه، ولكن الفرق بقى ان الحكم فيها بيتورث مش بيتاخد بالقوه. وفي الاخر خالص بيلاقي كتاب عن السحر، وبيبدا ان هو يفهم اكتر عن العالم الجديد اللي هو فيه، وبيجهز نفسه علشان يكتسب القوه من تاني. وفي وسط ما كان بيألف في كتب وبيتعلم عن العالم الجديد، بيكتشف حاجه مهمه جدا. العالم ده فيه حاجه بيكون اسمها المانا، ودي طاقه سحريه مش اي حد يقدر ان هو يستخدمها، لان التحكم فيها بيجي بالوراثه. يعني باختصار كده مش اي بني ادم يقدر ان هو يستخدمها وخلاص. وبيفهم كمان ان المانا دي ليها نوعين. النوع الاول بيكون نوع تعزيز، ودي بتقوي جسمك وتخليه اسرع واقوى. النوع التاني بيكون استحضار، ودي بتخليك تستدعي حاجات اقوى من العالم الخارجي. ومش بس كده، ده بيقرا كمان عن المشعوذين، ودي فئه من الناس عندهم القدره في التحكم في المانا. ولكن مفتاح التحكم الحقيقي في المانا اسمه جوهره المانا، ودي بتكون حاجه صعبه جدا وشبه مستحيله، لانها بتحتاج وقت طويل علشان تتكون. وبيقولوا كمان ان السحرة بيفضلوا سنين وسنين طويله بيحاولوا ان هم يصنعوا الجوهره دي. وارس كالعاده بيتحمس جدا وبيقول ان هو لازم يبدا يجهز الجوهره بتاعته، ولسه بالفعل بيبدا ان هو يحضرها. ولكن اليس بتروح طبق عليه وبتقول له بتعمل ايه يا ابن المجنونه، وبتاخده وبتمشي. والوقت بعد كده بيعدي وارس بيكبر وبيبقى عنده 2 سنين، وابوه راي بيبدا يعلمه شويه حاجات، يعني مثلا ان يمسكه السيف لاول مره في حياته. ولكن كالعاده اليس بتدخل تتعصب جدا على راي لانها خايفه على ابنها. بتاخد بعد كده ارس وبيطلعوا للسوق، واثناء ما كانوا ماشيين يا صديقي في السوق ارس بيشوف السيوف وعينه بتلمع عليها، وبيبقى عايز واحد باي شكل من الاشكال، بس عارف ان امه في نفس الوقت مش هتوافق عليه. بس بيرجع يقول لنفسه ان هو في الجسم ده ما يقدرش يتحكم فيها، وبيفضل ان هو يكمل استكشافه للعالم بتاعه، واهله دايما معاه وبيبقوا مهتمين بيه جدا. وبيبدا يحس بالسعاده، وبيقول ان هو فعلا محظوظ علشان عنده اب بالقوه ديت، عنده اب قوي يقدر ان هو يتحمى فيه ويتعلم منه. وبيلاحظ كمان ان قوه ابوه بتتطور مع الوقت، وبيفضل واقف يراقبه باعجاب. ولكن كالعاده اليس بتيجي تفصله في هذه الاثناء وبتقول له يلا حبيبي وقت النوم، سيبك من اللي انت واقف تعمله ده. بس ارس وقتها بيقرر ان هو يشغلها المره دي ويشاور على الكتب، وبيقول لها انا عايز اقرا شويه. في الاول طبعا بتكون رافضه تماما، ولكن بنظرته البراءه اللي طالعه من عينيه بتضعف وبتسيبه ان هو يقرا. ارس وقتها بيفرح جدا وبيقول لي النهارده هو اليوم اللي هبدا فيه صنع نواه المانا بتاعتي. بيركز وقتها بيجمع كل طاقه المانا اللي في جسمه، وبيبدا ان هو يضعفها علشان تتكون نواه في نقطه واحده. وفعلا والغريب بقى يا صديقي الطفل الصغير اللي قدامك ده بيقدر ان هو يعملها. ولكن فجاه الدنيا بتولع حواليه والبيت كله بينفجر، وصوت بيهز المكان كله. اليس وارس وقتها بيجروا على ملأ وشهم وبيكونوا بيدوروا على ارس يا
المشهد وبيلاقوه بالفعل وسط الدمار. بيتصدموا جدا لما بيعرفوا ان هو لسه حي لحد دلوقتي، بس كمان بيتفاجئوا بالقوه اللي هو وصل ليها وهو لسه عنده سنتين بس. بيلاقي بعد كده امه بتجري عليه وبتحضنه، وابوه بيحاول ان هو يحميه من الدمار اللي حواليهم وبيكون فرحان جدا. ارث بيبص لهم كده باستعجاب وبيتكلم مع نفسه بيقول انا عارف ان عمري في حياتي ما هبقى لوحدي، يا عيلتي دي مستحيل ان هي تسيبني، وهفضل دايما طول حياتي مطمن لان في حد بينقذني في اللحظات الاخيره. وبنرجع بعد كده يا صديقي للماضي في حياه ارث القديمه، وده طبعا لما كان الملك واسمه غرايو بيظهر في قاعه العرش ومعاه راجل اتهموه ان هو بيحاول يأذي الملك. وقتها الحرس بيجيبوا مراته وابنه، وساعتها الراجل بيفضل ان هو يتوسل للملك وبيقول له سيب مراته وابني وعاقبنا انا وبس. ولكن على مين ده غراي كان قاسي جدا ومفيش في قلبه اي رحمه، وبيقتل الطفل الصغير والام كمان، وبيفتكر قد ايه كان الملك بارد وعديم الرحمه. بنرجع تاني للوقت الحالي يا صديقي، وارث بقى طفل تاني وعايش مع راي واليس واتعود عليهم خلاص. راي وقتها بيفضل ان هو يعلمه القتال بالسيف وبيستخدم المنع قدامه، ووقتها بيظهر قوه كبيره لراي. وبعد كده يا صديقي بنشوف راي واليس وهما بيتكلموا بخصوص تدريب ارث، وراي بيتكلم وبيقول ان هو شايف ارث محتاج شويه تدريب على ايد مدرب قوي لانه موهوب بزياده. ولكن اليس طبعا بتخاف عليه وبترفض تماما ان هو يبعد عنها، وبيفضلوا يتخانقوا هما الاتنين شويه. ولكن ارث بيدخل كالعاده وبيحلها بطريقه ذكيه وبيشغل دماغه عليهم وبيقول لهم طب ما نروح كلنا سوا، وساعتها بقى اليس بتوافق بالفعل. بيبداوا ان هما يجهزوا حالهم يا صديقي لحد ما بتيجي مجموعه، وواحد منهم بيتكلم وبيقول له الارث انت اكيد مش هتفتكرني لان وقت ما شفتني كنت انا صغير. ولكن ارث بيكون فاكره كويس قوي، بيعرف ان هو واحد من فرقه التوينز اللي كان اليس وراي تابعين ليهم قبل كده. بيتجمع الفريق وبيتعرفوا على ارث الاسطوره، بيركبوا بعد كده عربيه بتجرها خيول وبيبداوا الرحله بتاعتهم لمكان التدريب. ارث وقتها بيكون قاعد بيفتكر مع نفسه التطور اللي كان حصل عليه زمان، وان حياته دلوقتي حياه بدائيه جدا. بيبدا يقارن وسائل المواصلات في العصر بتاعهم الحالي وزمان ايام الملك. ولكن فجاه بيقفوا في الطريق لان في ذئاب ظهرت قدامهم، وبينزل الفريق بالفعل ان هو يتعامل معاهم بسرعه. ارث بقى ابن الخبيثه بيكون قاعد على الجانب الاخر كالعاده بيراقب قدرات كل واحد فيهم، وبيعرف كل واحد قوته عامله ازاي. زي مثلا بيلاحظ ان جاسمين طلعت قويه جدا وقوتها تعزيزيه، وادم وهيلين نفس النظام. اما بقى انجيلا ودريم بيلاحظ ان هو معاهم قوه الاستدعاء، وبعد المعركه الفريق بيبدا ان هم ياكلوا سوا. بس في نفس الوقت ارث بيلاحظ ان اليس مش بتاكل، وبيروح يسالها عن السبب الحقيقي وراء كده، فبتقول له ان هي شبعانه. وبعدها اليس بتلاحظ ان في جروح في ايد جوزها، فبتروح علشان تعالجه من غير ما اي حد يشوف. ارث وقتها بيدرك بقى وبيفهم ان قوه والدته قويه جدا ونادره، ولو حد عرف ان هي بتستخدم النوع ده من المنع هتبقى في خطر كبير، وعلشان كده يعتبر هي عايشه حياه بسيطه مستخبيه في الارياف مع راي. وفي نفس الوقت ده بيجي ادم اللي بيكون مدرب ارث وبيعرفه ان التدريب هياخد منه وقت طويل، والافضل ان هم يبداوا دلوقتي. وساعتها ارث بيبقى حاسس ان الموضوع هيبقى صعب شويه عليه، وفعلا بيبداوا ان هم يتدربوا مع بعض، وارث بيفاجئ الجميع بقوته. ده حتى ادم نفسه اتفاجئ بصراحته، وكل وقتها بيكون مستغرب من الطفل ده وبيغلوا منه، وبيبداوا ان هم يقتلوه زياده حبتين. بس ولكن انجيلا بتلحق ارث في هذه اللحظه وبتمسكه بكل قوتها. وبعد ما بيخلصوا التدريب جاسمين راحت لارث علشان تعرف منه سبب قوته اللي عنده دي والسر اللي هو مخبيه. بس ولكن على مين يا باشا، ده ارث ما بيريحش ابدا وقتها ولا كان مهتم بيها وفضل ساكت. وتاني يوم بنشوف ارث لما بيكمل التدريب بتاعه زي المعتاد، وكان راي وقتها معاه في التدريب. جاسمين وقتها كانت بتحاول ان هي تقرب منه باي شكل من الاشكال، وارث اتعلم بسرعه واستخدم جبروته في حياته السابقه في التدريب. وبعد فتره التدريب كان المفروض ارث والعائله بتاعته يرجعوا يمشوا من المكان ده، وجاسمين وقتها قبل ما يمشي قدمت له سكينه كتذكار منها. واثناء ما كانوا في الطريق بتاعهم ظهر قطاع طرق وهجموا عليهم، ولكن انجيلا اتصدتهم بسحرها، والقتال بدا بينهم في هذه الاثناء. وبعد شويه دارين استخدم كره سحريه ضرب بها قطاع الطرق، وراي وقتها كان بيتصدى لهم بكل قوته، ولكن واحد منهم غدر بيه وهجم على راي من ظهره. بس هيلين قدرت ان هي تصيبه بسهم، وابتدت المعركه تولع يا صديقي، وفريق ارث بيحاول ان هم يقاوموا قدامهم. ولكن للاسف قطاع الطرق كان عندهم عدد اكبر بكتير، وابتدى الفريق ان هو يتعب، وقطاع الطرق قدروا ان هم يتغلبوا عليهم، وراي اتصاب اصابات قويه. ولما ارث حاول ان هو يقرب منه، راي طلب منه ياخد اليس ويجري من هنا، ولكن ارث رفض ان هو يسيبه ويجري، وقال ان هو اقوى بكتير دلوقتي وهيقدر ان هو يساعده. راي بدا ان هو يصرخ في هذه الاثناء، وقال المفروض ان هو يحمي اليس لان في بطنها مولود جديد، وده خلى ارث يتذكر لما كانت اليس بتتعب وما كانتش قادره ان هي تاكل. وبالفعل بعد معاناه كبيره قرر ارث ان هو يسمع كلامه اخيرا وياخدها ويهربوا. بس ولكن فجاه ظهر قدامهم واحد من قطاع الطرق ولاد اللذينه، وكان عايز ان هو يضرب اليس، ولكن ارث لحقها وقرر ان هو يحميها، والضربه جت فيه هو، وبسبب كده وقع على الارض وقتها. ولكنه في نفس الوقت قرر ان هو ياخد القاتل معاه، وافتكر السكينه اللي كانت موجوده والبنت ادتها له، فطلع الحبل اللي كان فيها وضرب برجل الراجل وشده معاه وهو بيقع يا صديقي. وقتها بقى ارث فهم قيمه العيله بتاعته وقد ايه الراجل كان بيعاني ومستعد ان هو يموت علشان ابنه ومراته يعيشوا. وبيمر الوقت وبعد شويه بيفوق ارث
يا صديقي ولقى نفسه وقتها في كهف غريب قدام كائن غريب، ولما بيحاول يهرب منه الكائن ده ضربه ضربه قويه جدا وقع على الارض. بعد كده كائن اتكلم وقال له ان هو دلوقتي قدامه مشوار طويل علشان يتعلم، وان هي المفروض هنا علشان تساعده. وراحت بعد كده قدمت له الاكل وقالت له انت اكيد جعان فلازم تاكل الاول. وبالفعل بدا ارس ان هو ياكل بسرعه، وبعد ما خلص سالها لو كانت تعرف حاجه عن اهله، بس هي اتكلمت وقالت له ان هي مش بتخرج من المكان ده ابدا، ولكنها دلوقتي تقدر تشوف لابعد الحدود. وفعلا استخدمت سحر من ايدها علشان ارس يقدر ان هو يشوف اهله، واتضح بالفعل ان هم بخير. ساعتها بدا ان هو يحمد ربنا ان هم بخير، وشكرها بعد كده على اللي هي عملته. وبيعرف بعد كده ان هي اسمها سيلفا. وبتمر الايام يا صديقي، وارس بيكون قاعد جوه الكهف بياكل وبيشرب لحد ما جروحه بتخف تماما وقوته بيرجع من تاني. واتضح له بعد كده ان المكان اللي هو موجود في طرف غابه اسمها الشاير، وده مكان كان مليان بالحيوانات وقطاع الطرق، ولكن سيلفا كان عندها طريقه تقدر تهرب بيها ارس من المكان ده. وفي يوم من الايام كانوا قاعدين بيتكلموا مع بعض، وسيلفا بتتكلم وبتقول له انا عارفه كويس قوي ان انت هتموت وترجع لاهلك، ولكن للاسف انا محتاجه شويه وقت علشان اقدر اهربك من هنا. ولكن ارس يا صديقي كان مش سامعها ابدا، وكان وقتها مندمج في التدريب وعمال بيفكر اصلا ان هو من ساعه ما دخل المكان ده وسيلفا ما اتكلمتش عن نفسها نهائيا. وبالرغم ان هي منظرها شبه الوحش كده وتخوف، ولكن هي طيبه جدا وحنونه. ولما ارس بيخلص التدريب بتاعه بيقعد جنب سيلفا وبيبدا ان هو يتدرب على المانا بتاعته. فسيلفا وقتها بتتكلم وبتكون مستغربه، بتقول له بالنسبه لطفل زيك صغير كده المانا اللي عنده دي قويه جدا. بعد كده بتجمع سيلفا المانا بتاعتها كلها في ايدها، وبتبدا تسال ارس عن يا ترى هو عارف ديت ايه ولا لا. وبالفعل ارس وقتها بيبدا ان هو يفهمها كل شيء عن المانا. وبعد كده سالته اذا كان عايز يتعلم جمع القوه في ايده، وارس فعلا بيوافق وقتها على طول من غير ما يفكر. فوقتها سالته يا ترى هتعمل بيها ايه لما تتعلمها، فبيرد عليها وبيقول لها ان هو يحارب كل اعدائه. ووقتها قالت له ازاي هتبقى فرحان وانت دماغك مليانه كراهيه. في نفس الوقت ساعتها بدا يفتكر حياته زمان لما كان ملك، وان دي كانت اسلوبه ان هو يحل كل حاجه بالعنف والكراهيه. ولكن سيلفا وقتها بدات ان هي تفهمه الموضوع ببساطه، وقالت له القلب اللي بيمتلك كراهيه عمره في حياته ما بيقدر ان هو يهدى. وبعد كده بدات ان هي تساله من تاني طب دلوقتي لو انت اتعلمت القوه هتستخدمها في ايه ارس؟ فارس وقتها سكت شويه وبدا ان هو يفتكر اهله، ورد عليها بعد كده وقال لها ان هو قرر ان هو يحمي اهله ويحافظ عليهم وبس. وقتها سيلفا فرحت جدا بكلامه وقررت ان هي تبدا تعلمه بالفعل، وساعتها بيتعلمه ازاي يجمع كل المنى بتاعته في سلاح واحد. وارس وقتها كان بيحاول ان هو يتحمل الضغط والقوه الجديده، وكان بيفتكر حياته القديمه وقدرته على التحكم. وقدر وقتها بالفعل بعد معاناه كبيره ان هو يتحكم في المنى بتاعته وجمعها في سلاح واحد. بس بعد كده سيلفا زقته وقفلت عليه بين الصخور علشان تحميه من الكائن اللي دخل عليهم. وبعد شويه ارس بيبدا ان هو يبص من فتحه صغيره، واتصدم اول لما شاف الكائن اللي واقف قدامها ده، وان هو نسخه من سيلفا حرفيا بس صوته كان راجل. سمعه وقتها بيتكلم مع سيلفا وبيقول لها انت كنت فاكره ان انت تقدر تستخبي مني؟ انا بشم ريحه دمك، تعالي معايا دلوقتي حالا احسن لك. بس سيلفا وقتها رفضت ان هي تروح معاه، فهجم عليها بقوه المنى بتاعته، وقدرت بالفعل بعدها ان هي تصدها. وكان وقتها حصل معركه جامده جدا بين سيلفا والكائن ده، وسيلفا طلعت كل قوتها رغم تحذير الكائن ليها، وان اللي هي بتعمله ممكن يكون ضرر ليها، ولكنها ما اهتمتش ابدا وطلعت كل المنى بتاعتها. وقت ما طلعت المنى بتاعتها ارس اتصدم حرفيا اول لما بيشوفها ان هي رجعت لشكلها الحقيقي وطلعت تنين ابيض ضخم. ووقتها الكائن ده اتكلم وقال لها ان قوتها ده هتكلفها كتير واللي هي بتعمله، فردت عليه وقالت له ان هي مبسوطه جدا باللي هي عاشته، ومش فارق معاها اي حاجه بعد كده جايه حتى لو هتموت. وبعدها تعبت ووقعت على الارض يا ساده. ارس وقتها كان قلقان جدا وطلع يجري علشان يطمن عليها، وكان مصدوم من شكلها، فسالته يا ترى شكل احلى كده، ولكنها في نفس الوقت طلبت منه ان هو يخرج بسرعه من المكان، وان هو بالقوه اللي اتعلمها يقدر يحمي نفسه بالفعل. في نفس الوقت اديته بيضه سحريه وريشه وقالت له ان هو يحتفظ بهم كويس قوي لان هيكون ليهم وقت استخدام. ورسمت بعد كده وشمه على دراعها، وعرفته وقتها ان هي كانت ممكن ترجعه للبيت على طول بقوتها، ولكن هي كانت مبسوطه ان هو عايش معاها. وطلبت وقتها منه ان هو يمشي، وساعتها ارس كان بيعيط ومش عايز ان هو يسيبها ابدا، ولكنها صممت ان هو يمشي. وبعد الحاح كتير بالفعل قدرت انها تقنعه، راح عند البوابه السحريه وودعها وقال لها ان هو مش هينساها ابدا. وبعد ما مشي كان بيفوق وقتها بيضرب سيلفا ضربه قويه جدا، وقال لها ان ضربتها ما كانتش قاتله، ولكن سيلفا استخدمت اخر قوتها وضربته من تاني وانفجرت وقتها. واثناء ما كان ارس ماشي في الممر السحري بدا ان هو يسمع صوتها وبيفتكر كلامها، وكانت دايما بتقول ان هو يقدر، وفضلت ان هي تشجعه. وبالرغم ان هو كان بيقول لها مش هيقدر ان هو يكمل لوحده، ولكنها فضلت تقول له ان هي واثقه فيه ان هو هيقدر يكمل. ووقتها قالت له وداعا ايها الملك غراي، وساعتها اتصدم ان هي عرفت اسمه القديم اساسا. وبعد كده فهم التفكير اللي هو كان فيه، ولقى نفسه خرج من الكهف وبقى في الغابه تحديدا. ولما ارس بيفوق في الغابه بيسمع صوت صريخ، فبيجري بسرعه وبيتسلق الشجره لحد ما بيوصل لمصدر الصوت دوت. وهناك بقى بيشوف عصابه بتخطف طفله صغيره، وبيسمع الزعيم بتاعهم وبيتكلم وبيقول ان بنات الجن بيتباعوا بسعر عالي، وان هم هيكسبوا كتير من وراه
وراهم، وارس بيتصدم ساعتها وبيقرر ان هو يساعد البنت دي. وساعتها بيفتكر اللي حصل له لما قطاع الطرق هجموا عليه هو واهله، وبيفتكر كلام سيلفا وهي بتقول له خليك شجاع وفكر دايما ان انت وعدت ان انت هتساعد الناس بقوتك. بس بيقرر وقتها ان هو ما يخليش الغضب يسيطر عليه علشان يحط خطه كويسه. فبيبدا يراقب العصابه بالفعل هم ماشيين في الغابه من غير ما يحسوا ابدا بيه. ولما بيجي الليل بيشوف ارس الاطواق السحريه اللي حوالين رقبه الكلاب، وبيقرر ان هو يستغلها ويرمي لهم شويه مكسرات تخليهم يتعصبوا شويه ويعملوا دوشه. وساعتها زعيم العصابه بيتضايق جدا وبيقول لهم يسكتوا الكلاب قبل ما تجذب وحوش الغابه. وبيروحوا بعد كده واحد منهم يضرب الكلاب، وفي نفس الوقت ارس بيظهر وبيهجم بالمنى بتاعته وبيوقعه وبياخد منه السلاح بتاعه. افراد العصابه بيشكوا في التاخير ده وبيروحوا علشان يشوفوه. وساعتها ارس بيهجم على التاني وبيقدر ان هو يقتله وبيقدر ان هو يجرح التالت، لغايه ما بيجي الزعيم بتاع العصابه بنفسه وبيتفاجئ من ارس طفل صغير وبيمتلك قوه سحريه بالشكل ده. وبيتكلم مع نفسه وقتها بيقول ان ده ممكن يكون كنز حقيقي، فبيحاول ان هو يضمه ليه بدل ما يتقاتل معاه. ولكن وقتها بيغدر بيه وبيهجم عليه بالمنى بتاعته، ولكن ارس بيقدر ان هو يتفادى الضربه وبيهجم عليه بالخنجر اللي جاسمين عطته له. بس الراجل بيقدر ان هو يتصدى الضربه وبيمسكه وبيقول له الحيله بتاعتك ذكيه، ولكن الشرير بيهجم بكل قوته وبيقدر ان هو يوقعه على الارض، وبيعرفه ان هو شاطر جدا ولكنه ضعيف. وساعتها ارس بيتجنن حرفيا يا ساده وبيستخدم منى ناريه وبيولع في رجل الشرير. الزعيم وقتها بيجن جنونه حرفيا وبيقول له ان هو هيبيعه حتى لو كان جثه. فساعتها ارس بيستخدم سكينه جاسمين بالخيط وبيقدر ان هو يقتله. وبعد كده ارس بيجري وبيحرر البنت الجنيه اللي هم خطفوها وبيغطي جثث العصابه. ولما بيحاول ان هو يسيبها ويمشي في المكان بتمسك ايده وبتقول له ان هي خايفه تبقى لوحدها، وحكت له الحكايه بتاعتها ان هي اتهنت وهي بتجري ورا الفراشات. وهو افتكر خوفه زمان وهو صغير فقرر ان هو ما يسيبهاش ابدا. ولما شاف الكلاب المسحوره حاول ان هو يفتكر يتصرف معاهم ازاي، ولكن البنت قالت له ان هم لازم يحرروهم دلوقتي وفكت الطوق بتاعهم وسابتهم يمشوا. ارس وقتها كان مستغرب من طيبتها الزايده دي، وبعد كده قال لها يلا بينا نرجع للبيت. وفضل ارس بالفعل ماشي مع الجنيه في الغابه وسالها بعد كده عن اسمها، فردت وقالت له ان هي اسمها تيسيا، وهي كمان سالته عن اسمه وقال لها ان هو اسمه ارس. بس في نفس الوقت كان ملاحظ ان هي بتتصرف معاه زي ما سيلفا كانت بتتصرف بالظبط بنفس التصرفات والكلام والطريقه. وبعدين سالته بتعمل ايه في الغابه هنا، فرد عليها بطلنا وقال لها ان هو تايه زيه زيها وبيحاول ان هو يرجع لاهله. وفي وسط كلام بتلف حواليهم حشرات بتنور وبتتضح ان الكائنات دي موجوده في المملكه بتاعه اليونور، وبيستخدموها علشان يقدروا ان هم يوضحوا الطريق ليهم وبيكملوا الطريق. ولكن في الوقت ده بيشوفوا كلب ماشي وراهم. ولما بيجي الليل يا صديقي بيخيموا هما الاثنين، وبيسمع ارس وقتها صوت الكلب، وتيسيا بتكون خايفه جدا فبيفضل جنبها لغايه ما تنام. الرحله بتطول بيهم وارس بيفضل مع تيسيا وبيساعدها في الطريق الصعب لغايه ما يوصلوا للمملكه بتاعتهم. ولكن ارس بيشعر بالم غريب جدا في جسمه في هذه اللحظه، وتيسيا بتحاول ان هي تدور له على اي اعشاب تخفف عنه. وفي نفس الوقت واثناء ما كانوا واقفين يا صديقي بيشوفوا حاجه غريبه، كلب بيجري عليهم وبيكون معاه خنزير بري كهديه. ساعتها تيسيا بتفهمه ان الكلب ده بيرد له الجميل علشان هو قدر ان هو يحررهم وخليهم يمشوا في سلام. وتيسيا وقتها بتبدا تحكي له الحكايات اللي بتتحكي في المملكه عن الاقزام والبشر، وان هم كانوا بيقولوا ان البشر اشرار وده اللي كان بيخليهم يخافوا منهم. ولكن وقتها ارس ما بيكونش قادر ان هو يستحمل الكلام الكتير من كتر التعب، وبيقرر ان هو ينام وقتها علشان يرتاح. وبعد فتره وهم مكملين في طريقهم يا صديقي، تيسيا بتتكلم وبتقول للارس ان هم لازم يبقوا اصدقاء بعد الرحله اللي مشيوها مع بعض دي. ارس وقتها بيفكر في كلمه صديقه وبيفتكر ان هو لما كان ملك كان عنده اصدقاء خانوه وكان مضطر ان هو يقتلهم، وبيرفض وقتها فكره الصداقه دي تماما. وتيسيا وقتها بتزعل جدا وبتقول له انا كنت بس عايز اقرب منك اكتر واكتر، وبتسيبه وبتمشي. واثناء ما هم ماشيين يا صديقي بعد كده بيوصلوا لبوابه مملكه اليونور، وهي بوابه سحريه مخفيه جوه شجره. ارس وقتها اول لما بيوصلوا بيسالها يا ترى دي مملكتك، وتيسيا بترد عليه وبتاكد له ان هي، وبتدخل للبوابه بعد كده وبتقول له تعالى معايا. ولكن اول ما ارثر دخل من البوابه جم حراس وقالوا ان في دخيل لسه داخل من البوابه بتاعه الانتقال. وساعتها ارثر اتقبض عليه من حراس المملكه، ورئيس الحراس امر بقتله. بس ولكن قبل ما يقتلوه تيسيا صرخت بأعلى صوتها وطلبت منهم ان هم يوقفوا اللي هم بيعملوه، لان ارثر هو اللي انقذها من مجرمين. بس ولكن للاسف مفيش اي حد صدقها. وفجاه كده جدها ظهر من بوابه انتقال وطلب منهم ان هم يسيبوه، وطلع ان جدها هو الحاكم السابق للمملكه. وشكر ارثر وقتها لانه انقذ حفيدته اللي هي الاميره بتاعه المملكه. وقتها ارثر اتصدم حرفيا ان تيسيا اميره وكانت مخبيه عليه. وبعد كده ظهر ابوها وامها، بس ولكن ابوها ما كانش عايز بشر زي ارثر كده موجودين في المملكه كلها. ولكن تيسيا فضلت ان هي تضغط عليه لحد ما وافق بالفعل. وساعتها ارثر اول لما بيبص للراجل ده بيكون حاسس ومتاكد ان هو عنده قوه مرعبه. وبعدها تيسيا بدات ان هي تفرجه على المملكه كلها، ولاحظ ان هي مختلفه عن عالم البشر اللي كان فيه. ولكن كل السكان اللي كانوا هناك كانوا بيكرهوه، كانوا باصين له بنظرات كره كلهم، وما كانش اي حد طايقه. وبعد ما خلصوا يا صديقي طلب ارثر ان هو يتكلم مع الملك والملكه، وفعلا قعدوا كلهم على الاكل علشان يتكلموا. واهل تيسيا وقتها بدأوا ان هم يقدموا نفسهم. الاب كان اسمه كالديون والام مريال. وارثر
بدأ ان هو يعرفهم باسمه وبدأ ان هو يحكي لهم كل اللي حصل معاه من اول ما قطاع الطرق هجموا عليه لحد ما دخل الكهف عند سيفيا، ولما انقذ تيسيا من الناس اللي كانوا عايزين يبيعوها في سوق العبيد. وقتها الراجل اتهم البشر ان هم وحشين واشرار، بس ارسا قال له ان هم مش كلهم كده. وفيريون اكدت كلام بطلنا في هذه اللحظه وقالت له زي ما كان في بشر عايزين يبيعوا بنتك في سوق العبيد، في بشر برضه زي ارسا انقذوها. بس ولكن وقتها الملك كان واضح ان هو مش مقتنع تماما ان هو اللي انقذها بالفعل، فارسا اتكلم وقال له ان هو ساحر واستخدم سحره علشان ينقذها. بس ولكن للاسف لا حياه لمن تنادي ومحدش مصدقه ابدا غير الجد فيريون. وبعد ما اخيرا اهل تيسيا صدقوا طلب ارسا منهم ان هم يساعدوه يرجع لاهله من البوابه السحريه، ولكن قالوا له ان هي مقفوله ومش بتفتح غير كل 7 سنين، بس الملك هيوفر له حراس توصله لمدينه البشر. وفي وسط كل ده صديق ارسا بدا ان هو يحس بتعب شديد والم مش مفهوم تماما، وشكله كده كان عنده مرض او محتاج اي علاج في الوقت ده. وفي الليل شاف تيسيا وهي واقفه مع اهلها وكانوا فرحانين جدا برجوعها، وكان وقتها مشتاق ان هو كمان يرجع لاهله. بس تيسيا وقتها خدت بالها ان هو زعلان وراحت تلعب معاه علشان تقدر ان هي تفرحه شويه. بس ولكن وفجاه واثناء ما كانوا واقفين مع بعض ظهر حواليهم حشرات مضوءه كتير، وارسا وقتها شاف صوره اهله فيهم. بعد كده جد تيسيا ابن المجنون رمى حشره مضوءه عليها بكل قوه، فارسا يجري بكل سرعته وصدها عنها. وبعدها بيعرف ان الجد كان عامل له اختبار علشان يقدر ان هو يشوف قوته يا ساده. وبعد كده اديله سيف خشب وطلب منه ان هو يقتله بكل قوته، وارسا بالفعل ما كدبش خبر وهجم عليه، ولكن الجد كان قوي وسريع وقدر بالفعل ان هو يكسر السيف بتاعه بكل سهوله. فارسا استخدم سحر قوي جدا، ولكن برضه فيريون كان قادر ان هو يصده بضربه، وكانت عيونه وقتها مليانه غل وشراسه زي الحيوانات المفترسه. وبعد ما خلصوا اللي هما بيعملوه فيريون عرض على ارسا ان هو يدربه ويكون التلميذ بتاعه، ولكن ارسا اعتذر له وقال ان هو لازم يمشي بكره علشان مشتاق لاهله جدا. بس الجد فاجئه وقال ان هو لو ما عادش دلوقتي هيبقى في خطر على حياته. وفي اليوم اللي بعد كده صديقي بيعرف الملك بقرار الجد وبقى معترض جدا، وبيقول له ان وجود بشري في المملكه بتاعتهم شيء غير مرحب بيه. ولكن فيريون بيكون مصمم وقتها وبيمشي رايه، وبياخد بعد كده ارسا وتيسيا وبيروحوا مشوار. ووقتها الجد بيلاحظ ان تيسيا مرتاحه جدا وفرحانه لوجود ارسا يا ساده. وساعتها جدها بيفهمه ان حفيدته عانت من الوحده بسبب نفاق الاصحاب، وبيشكره وقتها لانه وفر لها الصديق اللي كانت هي محتاجاه. وبيبقى ارسا وقتها اللي شغل تفكيره كله من الشخص المهم يا ترى اللي هيروح له الملك السابق بنفسه. بيوصلوا بالفعل بعد كده عند بيته وبتخرج منه ست عجوزه، وبيعرفها فيريون ان هي صديقه ليه وان هي صاحبه موهوبه جدا. ولما بيدخلوا الست بتقول للارسا ان هي شافت جزء من ماضيه وان هو مميز جدا، وساعتها بيطلب منها ان هي تستخدم سحرها علشان يشوف اهله ويطمن عليهم. وبالفعل بتعمل كده وبيشوفهم ارسا وبيطمن عليهم وبيكلمهم كمان، وبيقول لهم ان هو عند مملكه الالف وان هو هيرجع قريب، وبيعرفهم ان هو بيحبهم جدا. وقتها اليس وراي بيفرحوا قوي ان ابنهم لسه عايش بعد ما كانوا فاقدين الامل تماما ان هم هيلاقوه. وبعد كده بيرجعوا للقصر الملكي، واول لما بيوصلوا هناك بيكتشفوا ان الملك والملكه خلاص موافقين على وجود ارسا معاهم. والجد بيفرح جدا بالقرار بتاعهم ده وبيقول لهم ان هو هيكون المسؤول عنه. وبعد كده تيسيا بتطلب من ابوها ان هم يسمح لهم ان هم ينزلوا يلفوا في المملكه شويه. بس اول لما بيوصلوا هناك ارسا بيلاحظ ان الجن مش حابينه خالص، وبيلاقي ولد في سنهم بيسخر منه وكمان بيتحداه. وبالفعل ارسا وقتها بيوافق على التحدي، ومن اول ضربه الولد بيقع على الارض وبيغمى عليه. وبتاخد تيسيا ارسا وبيهربوا من المكان، ويوم ورا التانيه صديقه ارسا بيتعلق بتيسيا لانها دايما بتدعمه. وبيفتكر ارسا في نفس الوقت كلام الجد ان تدريبه قاسي وصعب جدا وان هو لازم يصبر علشان يتعلم. وبعد كده ارسا بيوعد تيسيا ان هو هيبذل كل مجهوده علشان يبقى شيء مهم في الحياه، لان واضح ان المستقبل مخبي ليه امور كتيره.